اللي بعده. اثنين على بيروت زكاتر. 10 ليرات بس. تفضل. لك انت مو كان بدك تسافري؟ هي رح نسافر. انت امي. بعد ما نسافر بنخبرها وبنشوف شلون بدك تشوفيها. الله يخليك يا بابا، بدي اشوف امي اليوم. ترجع بتشوفها بعدين نروح معك لوين ما بدك. الله يخليك يا بابا، كنت عم تستناها اليوم. ما تزعلي يا حبيبتي، لا تزعلي، وبس انت مشتاقة لأمي، أنا كمان مشتاقة لأمي كتير. ليكني عم بستناها. الحياة من دون أم صعبة كتير، كتير صعبة، ما لها أي قيمة.